صباح الخير حبيباتي، معكم اختكم بديعه. نهاركم مبروك، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما نقصكم حتى خير. وجدت فطوري اليوم بكري ونط انا وراجلي وبنتي باش نفطروا، حقاش راجلي اليوم غيمشي للسوق باش يشري لنا الحولي ان شاء الله. هاد العام في الحقيقة كلشي غالي، كلشي الحواله غاليين. ايوا نط الكوزينة واحد البوطه ما نعاود لكمش عليها كيفاش ولات عندي. عرفتي هاد ال produit هاد الو خرج عليها والله العظيم الا دار لي حاله البوطه. ايوا غادي نحكها وتشوفوا كي غادي تولي. ها نتوما شوفوا، شتي كيردها ليا كحلة، خرج عليها وانا ما بغيتش نتفارق معاه صراحة، بغيت نكمل عليها باش نشري وحده اخرى جديدة. ايوا اش غنديروا، لا اله الا الله. ايوا جاب لي مول الدار البارح التقضيه. ايوا المهم قديت داكشي اللي غادي يتقاد. تلاقيت بمطيشه هنايا انا تنشدها هكا، يعني ما تنطيبهاش. جاب لي مطيشه ديال الشلاضه بوحدها وديال الحريره بوحدها، حريره ولا les pâtes ولا اللي المهم اللي بغا يدير بها طويجنات ولا شي حاجة كدير الكفتة كتجي واعرة هكايا. تنقبطها، تنغسل المطيشه مزيان وتنقردها. منين تنقردها تنديرها في Moulinex، كنطحنها مزيان وكنبدا نصفي فيها، كنحيد القشور والزريعه كنحيدهم. ايوا تما تتصفى ليا، تتبقى ليا تما كاينات غير القشور والزريعه صافي كنحيدهم. كنبدا نخوي في البيوطات دياولي، البيوطات عندي غير صغيورين كنخشيهم المهم في الثلاجة. بغيت ندير طاجين تنجبد جوج بواطات، بغيت ندير les pâtes تنجبد بواطه وحده، واخا تما كاينات عندي راه بواطه ما هي فحال قفالتها. المهم كانوا عندي بزاف انايا تتهرس هذه كنخلي القفاله ديالها. المهم اش غادي نقول لكم، راه كل بواطه من بلاد، اش غادي يدير الواحد وصافي، غير ما تنضيعهمش وصافي. ولكن راه مطيشه كتجي فيهم غزاله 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 غزاله، كتجي لما تطيبيها كتجي فحال مطيشه الحك صراحة. انا تنجمعهم دابا هكا وغنخشيهم في الفريغو صافي، كنستفهم الوقت اللي بغيت. كنهز الطاجين نهز ليه جوج بواطات، les pâtes تنهز لهم بواطه وحده. ايوا الثلاجة راني خويتها صراحة باش نوجد فين غادي ندير الحولي ان شاء الله، فين غادي نقردوه ونستفوه. جبت شي دجاج كنبقى عندي مقرد، ايوا قلت اليوم غنديرو مدغمر. درت عليه شوية القزبور حبوب القزبور والمعدنوس طري، درت الثومه، درت لالا سكينجبير والخرقوم، ايوا ودرت ورقة سيدنا موسى. ايوا ومهلت عليهم العافية، خليت غير العوينات وخليت هكا تشحر، عرفتي غادي تجي مدغمره من داك الشر فيه. ايوا تلاقيت باللوبيا ديالي، كان جابني راجلي 2 كيلو البارح ديال اللوبيا وجاب لي الخضرة، المهم كاع الخضرة اللي كنحتاجوها وداك الشيء. واش ديت غادي ندير شوية مشرمل، نقيتها كاملة ديك 2 كيلو كلها، قست عليها نقيتها غسلتها، خليتها حتى نشفات في الشبكة. المهم تنقردها هنايا، هاني تنقرد باش غادي نوجد ليها الشرموله ديالها. هذه غنسلقها، غنسلق اللوبيا وندير ليها الشرموله ديالها بوحدها. لما غادي نخلي شوية عاوتاني غادي نديرو في القراعي دوك ديال ال confiture، وغنوريكم كيفاش غندير الطريقة ديالته. وهنا كملت اللوبيا ديالتي، تنوجد ليها الشرموله، درتها كطيب، درت الكمون، البزار، سكينجبير، تحميره، ثومه، قزبر ومعدنوس، درت شوية الحار، شوية الحامض، درت الزيت. ومهم عصرت هنا واحد شويقيقه ديال الحامض، ولكن من الاحسن الحقيقة كان الزيت البلدية راه كطلع واعر. عرفتي الشرموله تاكليها غير بوحدها جات تتسطي. المهم خلطت معاها اللوبيا جات زوينة، المريقه دياليها هي طابت ما شاء الله، جات واقفة، راه ما درتش فيها حتى شوية ديال الماء. وقدمت الغديوه ديالي، جا مول الدار جاب لينا الحولي، ها هو تبارك الله ما شاء الله، ها هو الحولي ديالي، عويناتو كحلين وقريناتو دايرين. المهم تبارك الله وصل على النبي غزال كيحمق. المهم انا شاركت معكم حتى الحولي. ايوا قبلوا عليا صراحة. انا جيت هنا اللوبيا اللي عندي، المهم بقات ليا، شديت ديك القرعة بعدا راني خويت فيها الخل ودرتها مزيان، حركت فيها الخل باش تعقم، راني ما عقمتش القراعي صراحة. المهم جبت القرعة، خويت فيها اللوبيا، درت واحد جوج شرائح ديال الحامضه، ديك الحامضه اللي كنت عصرت قبيلة ما بغيتش نضيعها. ايوا خشيتها تما كاينه النيت في هذيك القرعة. عاوتاني درت الاخرى، درت غير شوية الملحة وكبيت الماء طايب، الماء غليان كبيتو عليهم. ايوا سديتهم، هاني درت الملحة هنا والماء غليان، ودرت واحد شوية الحامض صافي، ودرتهم كيطيبوا هنا في الكوكوط، سديت عليهم. ها هما طابو، جاو غزالين ما شاء الله، تيحمقوا. شي كتجي اللوبيا فنه، انا راه تنديرها خضرة ما تنسلقها ما والو. ايوا هنا ناضت اختكم الحلوة. ايوا جبت القصعه ديالي وغادي نبدا نتلاقى. عندي هنايا طاسه ديال 250 غرام ديال الزبدة دايرة هنا La Prairie، عندي زلافه ديال ال crème pâtissière، عندي كاس ونص ديال هذا السكر glacé، وعندي نص كاس ديال الزيت، وعندي واحد شوية ديال الباطا ديال هذاك اللون ديال هذا ديال الليمون، روح الليمون، وعندي جوج بيضات، وعندي خمارة، وعندي واحد جوج la vanille. المهم انا درت الزبدة ودرت هذا السكر glacé كاس ونص، كنخلطهم مزيان، تنخلطهم حتى كيوليو بحال البوماده مزيان، نخلطهم حتى كينسجموا مزيان، ما كتبقى كتحسي حتى بشي حاجة في يديك. من بعد غادي نزيد عليهم الزيت ونضربو مزيان حتى يدخل مزيان الزيت مع العناصر كاملين، وكنزيد البيض ديالي. شوفوا ها نتوما، انا عوض ما نحط في هاد الجهة كنحط في ديك الجهة، ما فهمتش علاش. ايوا نحرك سميتو هذاك الخليط ديالي مزيان، تنخلط مزيان. لما نسالي التخلاط ديالي غادي نزيد هذيك الزلافه ديال ال crème pâtissière. هو غادي نهرس بعدا جوج بيضات هما الاولين، تنهرسهم ونخشيهم حتى هما مع داك الخليط حتى يتخشاو. عاد غنزيد ديك الزلافه ديال داك المسحوق ديال ال crème pâtissière. ايوا نخلط الخليط ديالي مزيان حتى يدوز يتخلط داك البيض وديك الزبدة والزيت اللي درت والسكر glacé، تيتخلطوا مزيان ما تبقاش كاع باين حتى شي حاجة. كنزيد ديك الزليفه ديالي ديال داك ال crème pâtissière نكملها. ايوا ونبدا نخشي الطحين شوي بشوي. غندير داك لابانيات جوج هنايا، انا كنكب لابانيات، ومن بعد غادي ندير واحد شوية ديال الخميره. نتوما غادي تشوفوا شحال غادي نخوي. وهنايا درت الروح ديال الليمون واحد شوية، كتعطي اللون، داك اللون تيجي زويون ديال الحلوة، تيجي بحال الليموني. ايوا غنخلط المهم هاد الخليط ديالي ونزيد الخميره. الخميره غندير غير واحد ربع معلقه، غير شي شوية، راه ما تنديرش الخماره كاملة، حقاش الا درتي الخماره كاملة راه كيطردك داك الصابلي، ما تيجي منفوخ بزاف. ها نتوما غتشوفوا معايا شحال درت من الباكيه الخميره هذيك، تشوف شحال درت ديال الخميره. ايوا صافي تنخلط العجين ديالتي صافي، وتنخليها ترتاح واحد شوي وتنبدا نقطعها. ما تقصحوهاش بزاف، المهم تبقى رطبه، فاش كدير هكا صبعك تيدخل في العجينة، ما تقصحوهاش بزاف باش ما تجيش الصابلي ديالكم كتفرتت. المهم بتجي زويونه وفتيه صافي. هنا تنجمع العجينة ديالي صافي. هنا جمعت العجينة ديالتي كملتها. ايوا غادي نحطها المهم في هذا، ندير ميكا ونعاود ندير ميكا من الفوق ونطلقها بالدلاك تتطلق مزيان. انا هنايا راه عييت وجلست فوق الطبلة ديال المرح وجلست كنقاد، تنخشي المرشم في السنيده وكنعاود نرجعو، كنعاود نخشيه عاود في السنيده وكنعاود نرجعو نرشم فيه. داير بحال ديال هذا ديال الشهده، داك المرشم الشهده. ايوا تنهز الحلوة ديالتو تنديرها في الطاوه غير شوي باش ما تهرش وما تفرتتش، وكنجمع عاوتاني ديك العجينة اللي بقات لي تنحطها هنا. درت جوج تقطيعات، وانت كي جات الصفريات الحلوة جات زوينة ما شاء الله، جات غزاله. غادي نبدا نصغبها في الديكور ونوريكم كيفاش غادي ندير ليها. انا جبت الشكلاط ذوبته ودرت هذاك اللوز concassé، بديت كنخشي في الشكلاط وكندير في اللوز، وجات ما شاء الله غزاله. الاخرى درت ليها ال confiture من الجناب ودرتها في الكوك هكا تندور وتدوز في الجناب الكوك، جات زويونه، جات كتحمق، شي هشيشه وفيها واحد اللذة غزاله، وحتى الفقاس جا فن ما شاء الله. ايوا هنا جاني الجوع صافي. ايوا نوض ضربت واحد الساكيكه نيت هي هذيك بالبلبولات الشعير والبينه. ايوا درت واحد جوج زليفات، وحده ليا وحده لبنيتي، ما الاخرى راه صايمه كنوجد ليها الفطور ديالها. ايوا وجدت لبنتي مريم الفطور ديالها. ايوا انا تفطرات، ها هو صورته لكم ديك اللوبيا ديك الدجيج، ودرت لها واحد جوج ديال الصوصيطات، واحد الحليوه والبطيخ. وقبلوا علينا وشكرا حباباتي بزاف.